معاكم شويه كشري كده في السريع. هقول لكم دلوقتي ايه هنعمله ازاي. اول حاجه بس هنحط معانا شويه زيت كده حلوين علشان ايه نسخن البصل. بصوا اول ما الزيت يسخن معانا كده انا اقول لكم على طريقته بسرعه. انا اصلا كنت مجهزاهم ومخلصاهم، بس يعني هنقول على كام تركايه كده في السريع اقول لكم بيتعمل ازاي عشان ما اخدش يعني معاكم وقت وكده. انا بسخن الزيت اهو معاكم. بعد كده انا قليه البصل يا دوبك بس ان انا هسخنه اهو، وهننزل بالبصل بتاعنا كده في الزيت نسخنه. ودي البصلايه بتاعتنا نزلنا بيها عشان ندفيها كده. انا هسخنها بس عشان انا كنت بصراحه عاملاه ودخلت البصل التلاجة والحاجه التلاجة اهو زي ما انتوا شايفين كده. رجعنا نسخن ايه البصل. دايما البصليه بتاع الكشري لازم تكون مكرمله كده واخده لون، عشان بس ما حدش يقول لي البصله محروقه. لا هي مش محروقه، هي واخده لون بس. يعني عادي لو عملنا الكشري وشلنا البصليه في التلاجة مش هيجرى لها حاجه. هنطلعها بس يا دوبك ايه نسخنها كده زي ما انتوا شايفين. انا بسخنها عشان ترجع ايه مقرمشه ومكرمله تاني زي ما كنت لسه عاملاها، ما نكونش ايه طريه بس وفيها سنه رطوبه كده. البصلايه معايا سخنت كده خلاص. هبتدي ايه اطلعها في الطبق تاني.